هل في توحد في الناس الكبار؟ أيوة في ناس كتير جدا موجودة في محيط الشغل بتاعنا، زمايلنا، في ناس موجودة أصدقائنا، وفي ناس موجودة في المحيط بتاعنا ومحيط العائلة بتاعتنا بيبقى عندهم توحد واحنا مش عارفين انه عندهم توحد. بس الميزة في الناس دول ان هم قدروا يندمجوا وقدروا يدخلوا جوه المجتمع بتاعنا وابتدوا يتصرفوا زينا، ولكن بتفضل شوية حاجات غريبة بتبقى موجودة فيهم. الناس كلها بتبتدي تلاحظ ان الشخص ده شوية مختلف، لكن مش لدرجة ان هو يبان ان هو مش طبيعي، لا طبيعي، ولكن بيبقى فيه بعض الاختلافات. في اختبار موجود اونلاين عشان نقدر نعمل اختبار للناس دول نعرف اذا كان عندهم توحد او لا. موجود، والاختبار ده هنشرحه النهارده ليكم بالتفصيل. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين. معاكم دكتور احمد عبد الخالق. النهارده هنتكلم على التوحد في الكبار. في ناس كتير جدا بيبقى عندهم توحد، الموضوع بالنسبه لهم بيبتدي يتطور ويبتدي يتحسن، بيعرفوا يندمجوا، بيعرفوا يتكلموا، بيعرفوا يتعاملوا، وشويه بشويه بيبتدوا يكتسبوا الخبره ازاي يتعاملوا مع الناس، ولكن بتفضل فيهم شويه مشاكل موجوده لغايه ما بيكبروا. يمكن بالذات الزوجات تبتدي تلاحظ القصه دي بشكل اكبر، لان هي بتتعامل مع زوجها فترات طويله، فبتبقى واخده بالها ان هو في شويه حاجات مختلفه عن المعتاد، ولكن مش للدرجه ان احنا نقول ان الشخص ده عنده مشكله ولازم يتعالج، لا ابدا. هو مجرد بيبقى عنده شويه اختلافات بسيطه ولكن بتبقى موجوده. طيب التوحد ده بيبقى موجود في الكبار ازاي؟ التوحد فيه كذا نوع. عاده النوع اللي بيبقى موجود في الكبار بيبقى التوحد الخفيف، اللي هو كان زمان لغايه 2013 بيطلق عليه كلمه الاسبرجر سيندروم او متلازمه اسبرجر. والاسبرجر بالذات مختلف شويه عن عن التوحد التقليدي. التوحد التقليدي بيبقى باين للناس ان هو عنده توحد، ان عنده اعراض ظاهره، لكن الاسبرجر ممكن ما يبانش ان هو عنده مشاكل في السلوكيه الناس تاخد بالنا منها. وعاده ده بيبقى نوعا ما بيخش فيه فكره التوريث، يعني هو بيتنقل في العيله. يعني عادة الولد اللي بيبقى عنده اسبرجر عادة بيبقى ناقل الموضوع من حد في العيلة، ممكن يكون جده، جدته، عمه، عمته، والده، والدته، وده بتحصل كتير. النهارده هنتكلم على الاسبرجر او التوحد في الكبار. في اختبار موجود على الانترنت، الاختبار دوت انا هسيب الرابط بتاعه تحت في وصف الفيديو، وكمان هسيب لكم في الترجمة العربي بتاعة ال50 سؤال. هو عبارة عن 50 سؤال، وكل سؤال بيبقى ليه تقريبا 4 إجابات اللي هي بتبين الدرجة، اللي هو شديد إجابة السؤال نعم أو لا أو متوسط أو لا، بيبقى فيه 4 اختيارات. فأنت الطبيعي لو أنت شاكك إن أنت عندك توحد أو الأسبرجر سيندروم وأنت كبير في السن، كويس، فوق اللي هو ال 14 15 سنه، تقدر تدخل على الاختبار دوت وتقرا الترجمه اللي موجوده انا كاتبها تحت عندي في تعليقات الفيديو، وتقدر تطبقها على الاختبار الموجود. والاختبار دوت بيبقى في الاخر بيديك نتيجه، هو بيبقى متقسم الى النتيجه بتقسمها ل4 اشياء. اذا كانت النتيجه بتاعتك من 0 ل10 كويس، يبقى عاده انت ما عندكش توحد. اذا كانت النتيجه من 10 ل 20 نتيجه الاختبار، بيبقى في بعض الصفات البسيطه ولكن لا يعتد بها. اذا كانت النتيجه من 20 الى 30 معناها ان انت عندك توحد خفيف. واذا كانت النتيجه من 30 الى 50 ده معناها ان انت فعلا عندك اسبرجر سيندروم. طيب الاختبار دوت عباره عن 50 سؤال بتجاوب عليهم واحد واحد، ولكن النهارده انا هجيب اهم 12 سؤال موجودين في ال50 سؤال دول. السؤال رقم 1 بيقول يعني بيديك يعني باراجراف وانت تبتدي تعلق عليه. انا افضل ان افعل اشياء مع الاخرين بدلا من لوحدي. طبعا انتوا عارفين المعنى، ان هو بيحب يعمل حاجه لوحده لكن ما بيحبش يعمل حاجه في جروب او يبقى فرد وسط مجموعه، وبيحب دايما يعمل الحاجه بشكل فردي. ودي عاده بتبقى موجوده في الناس اللي عندهم اسبرجر او توحد على الاداء، اللي هو توحد الكبار في السن. تاني سؤال مهم انا لقيته في وسط ال50. انا كثيرا ما اركز بقوه في شيء واحد وافقد التركيز على اشياء اخرى. وده فعلا بتبقى موجوده فيهم. يعني انا دايما احب اشبههم، بيبقوا عاملين زي زمان كده الكبار في السن، زي حالاتي كده. كان زمان الحصان تلاقيه حاطط حاجه على عينيه عشان يشوف الطريق اللي قدامه، ما بياخدش باله من اليمين او من الشمال. التوحد بيبقى كده، لما بيركز في فكره واحده بتاخد كل تفكيره وبتاخد كل اهتمامه، وبيفقد الاهتمام باي اشياء خارجيه عنها، بيبقى تركيزه شديد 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 جدا في هذا الموضوع. من السؤال رقم 3، الناس الآخرين كثيرا ما يقولوا لي إن ما قلته غير مهذب على الرغم من أني أعتقد أنه من الأدب.
ودي فعلا بتبقى موجوده فيهم، ما بياخدش باله من الدرجه بتاعت الصراحه بتاعتهم تبقى عامله ازاي، بيبقى صريح زياده عن اللزوم. يعني مثلا في الاولاد اللي هم عندهم 13 14 سنه مشهور قوي، تيجي مثلا ماما يجي لها ضيوف كويس، الست لابسه فستان لونه احمر كده مثلا، تخش تقول لها الولد يخش لها على فكره الفستان بتاعك ده وحش يا ابني عيب كده، فهو يقول ماما انا ما كدبتش هو فعلا الفستان شكله وحش. فهو الحاجات البسيطه قوي دي ما بياخدش باله منها، فالناس بتفتكر ان هو غير مهذب، لكن هو حقيقه الامر هو صريح يعني، بس هو مشكلته تبقى صراحه زياده عن اللزوم. او في الكبار لما بيشتغل بيبقى المدير بتاعه هو ما عندوش اي مشكله خالص ان يخش المدير بتاعه يقول له انت غلطان، انت اللي انت بتعمله ده غلط وما ينفعش. طبعا انتوا عارفين لما يخش يقول المدير الكلام دوت بتؤدي الى مشاكل ممكن يفقد وظيفته، بس هو كان صريح بزياده، فالصراحه اللي بزياده بتاعتهم دي احيانا بتعمل لهم شويه مشاكل. السؤال رقم 4، اجد المناسبات الاجتماعيه سهل التعامل معها، يعني بمعنى ان هو بيروح مناسبات عيد ميلاد حفله، عاده ما بيحبوش يروحوا الحفلات ديت لان فيها حاجتين مشكلتين كبار بالنسبه لهم. اول حاجه الاصوات الكتير، الناس الكتير اللي بيتكلم، انه مطلوب ان هو يتفاعل مع اكتر من شخص، ممكن يبقى في نفس الوقت، وهم زي ما قلت لكم النوع اللي بيحب يركز جامد جدا، فهو بيجد ان هو يروح حفلات اجتماعيه او مناسبات اجتماعيه دي بالنسبه له بتبقى صعبه، فبيفضل انه ما يروحش. لكن هو ممكن يروح، ممكن يمسك نفسه ويقدر يعني نوعا ما يبان هادي وساكت ما بيتفاعلش كتير، بس ممكن يروح، بس بيبقى من جواه ما بيبقاش حاببها. السؤال رقم 5، أنا أميل إلى أن يكون لي أهداف مهمة جدا والتي أستاء بشدة إذا لم أتمكن من تنفيذها. الولاد دول أو الناس الكبار دول بيبقى عندهم لما بيحط حاجة في دماغه بيعملها، يعني هيعملها، يعني مهما كانت المؤثرات الخارجية هو عنده القدرة أن هو يفصل المؤثرات الخارجية تماما ويفضل مكمل فيها لغاية الآخر. لكن لو حصلت حاجة جديدة قطعته عن تركيزه وقطعته عن هدفه، دي بالنسبه لهم بتبقى مشكله كبيره. مشهور قوي في الولاد الصغيرين انه لما بيعايز يجيب حاجه هيجيبها، تمنعه يلف يروح يجيبها تاني، تمنعه يلف يروح يجيبها تاني، تمنعه يلف يروح يجيبها تاني. بيبقى عندهم اصرار شديد على تنفيذ الحاجه اللي بيفكروا فيها. هم عاده لما الفكره بتيجي في دماغهم بتبقى مسيطره عليهم سيطره كامله، بمعنى كلمه كامله. السؤال رقم 6، أجد صعوبة في تكوين صداقات جديدة. نعم، دي مشكلتهم، يعني هو أصلا عدد الأصحاب بتاعه بتبقى محدود. أنا ما بتكلمش إن هو بيتكلم ناس، هو ممكن يكون يكلم ناس كتير، لكن الصدوق بالنسبة له دول عادة بيبقى عددهم قليل وبتبقى محدودة شوية، هو 2 أو 3 أصدقاء، ولكن ممكن يكلم ناس كتير جدا، هو ما عندوش مشكلة إنه الكلام. لكن أنا هنا بتكلم على الصداقات، الفريند، الأصدقاء، فهتلاقي نوعا ما اجتماعيا بيبقى قليل شوية. رقم 7، لا يزعجني إذا كان روتيني اليومي قد اختلف. ودي احيانا كتير بتبقى مشكله بالنسبه لهم. يعني في الكبار مشهور قوي مثلا تلاقي الزوجه لما بكلم وبتيجي تكلمني عن جوزها تقول لي مثلا هو متعود ان هو يروح المكان ده من الطريق ده، مع ان مثلا ممكن يبقى على الجوجل مابس تقول له ان الطريق الثاني اسرع، لا هو متعود على هذا كلام. ويصل بيهم الاحيان انه بيبقوا فعلا روتينيين جدا. يعني مثلا كحكايه ظريفه، مثلا كان في ده انا اعرفه شخصيا، كان في مهندس شغال في شركه كبيره جدا، كل يوم مثلا بيروح ياخد النسكافيه من ستاربكس كويس، فمتعود يركن عربيته في مكان معين. ففي يوم جه لقى الشارع فيه تصليحات، فالمكان اللي هو دايما بيركن فيه تصليحات، بس ممكن يركن في الجهه المقابله كويس. فهو الموضوع ده ربكه جامد جدا والروتين بتاعه اتكسر، فقرر ان هو ما يجيبش القهوه بتاعته. ومش كده وبس كمان، لان القهوه من ضمن الروتين بتاعه ده ما راحش الشغل، لف ورجع البيت. فهو الروتين بالنسبه لهم احيانا بيبقى مهم، الحاجه لازم تبقى مترتبه بوضع معين، انا بعمل كذا وبعدين كذا وبعد كذا، وبيوصل للروتين ده الى ادق التفاصيل الزوجيه، بيبقى روتين مرتب، واحد خطوه 1 2 3 4، هو متعود يعمل الخطوات دي. الخطوه رقم 8، السؤال رقم 8، كثيرا ما اجد اني لا اعرف كيفيه الحفاظ على محادثه مستمره. يعني ايه؟ يعني مش فكره مش رغاي، هم بيتكلموا كتير بس في موضوع واحد هو يتكلم، لكن يبقى في حوار رايح جاي ونقاش في الموضوع، وهنا رحت كذا ويسمعني ويبتدي يرد عليا ونقعد فتره نتناقش في الموضوع. لا هو ايه يعني بيقولها باللهجه المصريه كده، ايه بيقطم الكلام، لا هنعمل كذا مش هنعمل كذا. طب النقاش بقى في القصه دي هو ما بيقدرش يحافظ على نقاش مستمر في موضوع واحد فترات طويله. ده عكس ان هو بيتكلم، هو ممكن يتكلم في موضوع عاجبه، ممكن يتكلم فيه فترات طويله جدا ويقعد يعيد ويزيد في الكلام هو بيتكلم.
يعني هو لكن يسمع ويعرف يبقى شاطر في آداب الحوار، امتى يرد امتى ما يردش، لا استنى دي شوية، هم بيبقى عندهم مشكلة فيها. السؤال رقم 9: أنا أستمتع بالقيام بالأشكال بشكل عفوي بدون تخطيط. لا، هم ما عندهمش القصة دي، بالنسبة لهم ما فيهاش هزار. يعني هو لما بيخطط لحاجة، أي حاجة بيعملها لازم يعملها خطة، وفي ناس تبقى حاطط حياته كلها في إكسل شيت. لا، أنا هعمل كذا وبعدين كذا وبعدين كذا، ودي ليست النهارده هعمل 1 2 3، والموضوع الجديد ده أنا هسافر مثلا، يحضر التذاكر والمكان اللي هم نازلين فيه، ويخش يشوف الشارع اللي ده هيروحوا يقعدوا فيه في الفندق مش عارف عامل ازاي، وحواليه فيه 1 و2 و3. فلازم يلم بكافة التفاصيل الكبيرة والصغيرة لأي موضوع جديد هو بيروحه، لأن لما بيروح مكان هو مش مخطط له بيتعصب جامد وبيتنرفز جامد وما بيستمتعش حتى بالحاجة اللي هو بيعملها. 10: أنا في كثير من الأحيان لا أفهم جزء أو كل النكتة، ودي من المشاكل بتاعتهم. هو ما بيفهموش الكلام المتوارب اللي هو السايد توك، اللي هو زي النكته، تيجي تقول له نكته ممكن يضحك، بس هو لو سالته طب انت فهمت ايه ممكن تلاقيه ما فهمهاش، ممكن، لكن لو اتكررت عليه ممكن يفهمها. لكن هم دايما ستريت فورورد، يعني جد قوي، يعني ما بيهزروش. وفهم النكت والهزار ده بيبقى احيانا مشكله، لكن مع الوقت ممكن يتحسن فيه، ما بيوصلش لدرجه الاجاده الكامله. سؤال رقم 11: أحب أن أخطط بعناية لأي نشاط أشارك فيه. زي ما قلنا من فوق، كل حاجة عنده مترتبة. النهاردة هنتغدى الساعة 3، النهاردة هنروح مش عارف فين الساعة كذا، هنقابل فلان وفلان وهنعمل كذا ونسوي كذا. فتحس إن هو يعني ملم بكافة التفاصيل الصغيرة قبل الكبيرة، ما عندوش ارتجال، يعني ما بيسيبش الموضوع للصدفة. موضوع إنه يسيب الحاجة للصدفة دي بتبقى بالنسبة له مشكلة كبيرة. رقم 12: أجد صعوبة في التوصل إلى نوايا الناس. إن هو فهم اللف والدوران في التعاملات الشخصية. يعني إيه؟ هو جد، هو يا أبيض يا أسود، يعني هو صريح، يعني هو ما ينفعش يقول حاجة وقصد بيها حاجة تانية. أديكم مثال صغير بس مش لازم يكون موجود. يعني مثلا ممكن واحد الصبح مثلا يجي يقول لك صباح الخير، عادي، واحد بيقول لي صباح الخير ماشي، لكن ممكن الصبح واحد كده يقولها لي كده بتهكم، صباح الخير، يعني قصدي من النبرة والطريقة ان انا بتريق عليه، ماشي. او ممكن واحد الصبح مثلا يقول لي صباح الخير وقصده بيها ان هو حزين، عنده خبر كويس فبيقولها، فانت تقدر تفهم من طريقته ونبرته وتعبير وشه، لا ده زعلان، لا ده بيتهكم عليا، لا ده بيتريق، لا هم عندوش صباح الخير، يعني صباح الخير ملهاش معنى تاني. فدي بيجري صعوبة فيها. برضو مش شرط تبقى يا 0 يا 100، يعني ممكن من كتر التدريب ومن كتر التعامل مع الناس يكتسب بعض المهارات، ولكن مش للدرجة اللي هو البيرفكت زينا. دي بعض المشاكل أو دي بعض الأسئلة من ضمن 50 سؤال اللي موجود في الأسئلة اللي موجودة في الاختبار. وأنا زي ما قلت لكم أنا سايب الرابط بتاع الاختبار دوت موجود تحت في التعليقات، زائد ترجمة الأسئلة برضو موجودة تحت 50 سؤال. وبرضو هسيب لكم رابط لبنت هي عاملة قناة على اليوتيوب وعاملة لنفسها الاختبار دوت كويس. فانا هسيب لكم الرابط بتاع الفيديو بتاعها بس هو بالانجليزي، معلش، تقدروا تشوفوه بحيث ان انتوا تقدروا تفهموا الاجابه على الاسئله بتبقى عامله ازاي. يا رب ان شاء الله اكون فدتكم بالمعلومه ديت. واذا كان ليكم اي تعليقات او اي مقابله ليكم مع اي احد ممكن يكون عنده اسبرجر او اللي هو التوحد في الكبار، يا ريت يكتب لنا تحت في التعليقات. وما ننساش نعمل اشتراك وسبسكرايب في القناه بتاعتنا. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق.